السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم على قناة مهارات حياتية. كيفكم؟ كيف حالكم؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وبعافية وسلام. اليوم جيناكم بفيديو جديد، وهذا الفيديو يتحدث عن طريقة صيد الحمام من خلال نصب الفخ بطريقة سهلة وبسيطة. ولكن قبل أن نبدأ هذا الفيديو هذه دعوة لوضع علامة الإعجاب والاشتراك في القناة، وخلينا نشوف مع بعضنا ونلاحظ كيف يتم اختبار هذا الفخ والتأكد من صحته وطريقة عمله بالشكل الصحيح والأمثل، حيث يتم وضع صندوقين من صناديق جمع الفاكهة وتثبيت أحدهما بالآخر من خلال قطعة خشبية صغيرة، وبعد ذلك يتم تثبيت هذه القطعة الصغيرة باستخدام قطعة خشبية كبيرة، ويتم وضع الطعم داخل هذا الصندوق والانتظار إلى حين قدوم الطيور، وبالأخص طيور الحمام البري، وانتظار أن يتم الإطباق على هذه الحمامات، ويتم كذلك الانتظار إلى حين أن تخطئ إحدى هذه الحمامات وتضغط على القطعة الخشبية التي ستعمل على الإطباق بهذا الصندوق الأحمر على الصندوق الأزرق. نلاحظ دخول عدد من هذه الحمامات داخل هذا الصندوق للحصول على غذائها والتقاط الحبوب. أو نعم، لقد تم الإمساك بهذه الطيور.